السلام عليكم. وعليكم السلام. Ça va؟ والله غاية. مليح شوقي. غاية. انا نتحاور ما فيها شو الموضوع اللي تهضر عليها شوقي. نوضناك من الرقاد بالك خويا. لا لا، ماشي ذيك، كنت داسها شوية ومن بعد خدتك مع السيد تحكي معاه، درك يحكي لك على منا وانت تفهم فيه منا، وقلت بين وصل الرسالة تاعك، فما قبضتش juste شك انت تهضر. وعندك مداخلة معنا ولا ما كنت حاب تهضر على موضوع هكا كان في راسك ولا لا. ما؟ نداخل معاك، على ما نداخلش معاك نناقشك، اذا ما نفهمش نقول لك باع انا ما نفهمش. تقول لي باع. واه ما نفهمش، نكذب عليك ونلعبها نفهم وما نعرفش. من الشلف خويا؟ لا لا، مانيش مشلف انايا. منين؟ من سعيدة. اه سعيدة، سعيدة بعيدة شوية. اه من فقرم اذا تعرفها. واش الامور في سعيدة شوية؟ يا الصابر والسخانة، وش دير القبار. كش ما تبدل شوية في العوامل الاخرين هادو ولا؟ وش يتبدل؟ صلاة النبي. والو. يتبدل الماء، في الماء كي تخليه يطول يتبدل، يخنز، ساعة الماء مكاش. الماء ما تاع كان الماء ماشي. كاين مشكل تاع الماء؟ لا لا، قلت لك ماشي عندنا حنايا، ماشي قصدنا عندنا حنا، خامي عايشوا فين، يقول لك المهم ما كاينش، كاين شي بلايص ما فيهمش. شحال انت مثلا في الدار شحال يجيكم الماء في الاسبوع؟ لا لا، عندنا الماء حنايا، حنا عندنا الماء. 24 ساعة على 24. درك كاين بلايص فيهم الماء، بالك باش تقول لي كاع بلايص ملاح وبلايص ماشي ملاح impossible. كاين شي ناس والله ما يلحقهم تقريبا، وكاين شي ناس عايشين فيها. هذه هي، صايرو كيما ذاك اللي الا la famille تاعك maire تدي سكنه، ولا موش la famille تاعك maire ما تدي سكنه. اسمع اسمع، ال problème موش في الدولة يا، ال problème فينا حنا، ال problème في التحاتة، في الرياس الصغار. donc الفقاره مدايرين الخدمة تاعهم، راهو كلش ماشي مليح. ماشي دوك ما تقدرش تقول راه خادم مليح ماش خادم مليح، mais دروك كي يجي يطبق لك يقول لك، كي تجي تهضر معاه يقول لك c'est normal، هذاك وزير، كيف الوزير يتبع لك انت يا الشؤون الداخلية، شغل ياتاكيك بواحد اللغز، يقدر ياتاكي يبلع لك فمك. بصح حنا اللي خاضينا التحاته هذوك، جيبها من الوالي، هو اللي يحكم الولاية، تبقى على اسم الوالي. انا نعرف الولاية اللي مغبونه، مغبونه على اسم الوالي. بصح مثلا نقولوا انتم نقولوا في نعطي لك انا ادخل من نخرج من، انا خادم العسكر 16 سنة، وين بغيت تدخل ندخل معاك. وين خدمت؟ واش من جوايا خدمت؟ يا ودي ما خليت تا بلاصة، خدمت تندوف، خدمت تيارت، خدمت عراكم، خدمت غليزان. نحكيو على شوية، ماذا بينا تحكي لنا على الايامات تاعك في تندوف. تاع 48، خدمت في la 48 في الروت، يا لطيف جبد الهي. وكاش ما شفت الاشقاء شوية لتما في تندوف دوك الجماعة؟ الاشقاء؟ شكون الاشقاء؟ شكون الاشقاء؟ هاشا الاشقاء، ادخل في غار راك اذا خدام تخرج، الا ماكش خدام راك مخزون في ذاك الكهف. الا لا، هذوك الجماعة اللي تما مدايرين الخيم. يا والرحاله، كاينين الرحاله بزاف. رحنا لهم كامل الرحاله، ماشي الرحاله، انا راني نهضر على الناس اللي ماشي جزائريين تما. يا واحد ابوي، انت واش من جزائريين؟ انت تروح الجانات والاخر الكحاليش من ابو 10، انت كنت تروح فما يحاوزوك الكحاليش. تما انت خدمت في تندوف، انت خدمت في تندوف، وانا راني نشر باين على من راني نهضر، وانت راك هارب منهم. والله ما نهرب، انا هضر لي صح، انا والله هضر لي، والله دوك نعريك. شكون لقيت في تندوف كي كنت تركب في الطيارة تاع باش تجي permission؟ واه نجي في البوينغ واه. في البوينغ. واه تاع الشبكة واه. ايه، وشكون يركب معاكم فيها؟ شكون اللي راكب فيها البوينغ؟ كيفاش شكون يركب؟ ما فهمتكش. حنا نركبوا حنا العسكر اللي راح بالمسي، واخا باين يركبوا بنات مثلا واحد قايد. ساعة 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 ما يكونوش هكا جماعة شوية عندهم واحد اللهجة هكا مبدلة شوي. ديما كاش من حنا بالحق يركبوا معانا كيما نقولوا. Capitaine ولا واصل باغي يبعث ولادو civil إيه ما لا. مش تعرف، مش تعرف. ما كانش ناس عندهم جنسية واحدة اخرى ماشي جزائريين Non, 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 jamais. معكم. Jamais، انا ما شفتش اخويا، jamais، انا ما شفتش. انا دوست نكذب على خويا، انا ما شفتش، انا ما شفتش. اذا كان يركبوا في مطار واحد اخر ولا خازني العلم لله، كذب على خويا انا وانا نقول لك شاشة عيني. تما انت même كي هضرت لك قبيل قلت لك تيندوف، قلت لي كاين الرحاله، كاين كلش، غير واحد الجهة ما هضرتش عليها. اه، الرحاله. دوك احنا انا شا نخدم؟ انا نخدم نتبع انا في تندوف. شي خدمتي نتبعوا اللي هاجروا الذهب، اللي يدوا الذهب. عشان نتبعوا. وكاين جهة كنتم ما تقدروش تدخلوا ليها، نقولوا كاين جهة في تندوف نقولوا شويه. عندك les réseaux، قال ال réseau تاعك par exemple انت الكازيرنا تاعك 48 تحكم قال par exemple secteur حتى البلاصة قال عين القمل ولا ما تعاودش تفوتها، ça y est، عندك secteur واحد اخر يخدمها. تقدرش تفوت، زعما الا فوت راك. Donc تندوف الخدمة كما في اي ولاية جزائرية واحدة اخرى، ما c'est normal، c'est normal. يكذب عليك اللي يقول لك في تندوف ما يخدمش. في تندوف احنا كنا نخدموا، نضربوا نتبعوا بالكحاليش بستيشن، نتبعوا كحاليش. كي نوقفوهم هذوك الكحاليش ما تعرفوش كاع ما عندنا. منين يجيو؟ منين يجيو؟ يجيبوهم. شو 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 كي تلقاه، شو شو هو كي تلقاه، شو كي تلقاه ما عنده والو، تلقاه يجي من السمانه للسمانه، يجي ال patron تاعو ذاك يجيب له الماكلة والاخر ويخلصوهم. يلموا الذهب. منين يجيو؟ من واش من جهة؟ من مالي، من نيجر، من كل بلاصه. اسمع وكن بالله واسمع يقتلوك normal. في تندوف؟ لا، في متول تندوف اللي يقول بلاصة الجانات وكاع. Donc في تندوف شوف كاين كاين في تندوف، كاين، بصح مش بزاف. ما كانش المرسيدس شوية تدور بزاف لتما المرسيدس؟ Number 1، number 1، المرس number 1 فيما. شكون يركب في المرسيدس؟ المرس ماشي شكون يركب فيها، ما تقوليش شكون يركب فيها، يخدموها. قول لي عليه يكسبوها، ما تقوليش شكون يركب فيها، عليه يكسبوها. علاه يكسبوها؟ علاه يكسبوها؟ يكسبوها على ال réservoir، réservoir كبير كي عمر يديبلاسي، réservoir كبير كي يتمشى يروح، و même double carburateur كي يدخل فوق 120 يروح يتمشى. انت كي تفوت عليك مرسيدس ارواح انت وحكمها على كل حال. ما دير له والو، ممنوع عليك حتى تيري عليه، مثل الرصاص ممنوع بالتيري. ممنوع تيري عليه. تقعر له ال roue برك، ممنوع تقتلو. ممنوع تقتلو. في تندوف. ايه، وخد انا اللي اتخذت فيها، خدت في ثنيه الحد في بومرداس. مع اصحاب الحياه ما تخت. كيفاش تخت؟ مع اصحاب، ها هو اصحاب الحياة البلوط، وقت البلوط. اه ايه. ثنيه الحد بومرداس. ايه، واش دير؟ وخرجنا zéro، خرجنا zéro. واش خرجت؟ خرج zéro، ما خرج 16 سنه، ما عطاوني والو. عطاوني شي، عطاوني 70 اورو. هربت، خليت ولادي وجيت هنايا. راك ماكش في الجزائر؟ ها هربت يا اسمع، بلادنا ما عندك ما دير فيها، وضوك هرب، دبر على روحك، دير التاويل على روحك، عيش روحك. الا قاعد تستنى في بلادك نقسم لك بالله غير موت وانت قاعد وانت موقف تستنى فيها، والله ما تشوفها. كاين زوج صوالح في بلادنا. انت خرجت من الجزائر وجيت البلاصة نقولوا مخدومة لاوروبا، جيت لاوروبا. ايه، واوروبا اللي جيت لها ومليحه ومخدومه، علاش ما بلادنا مش في الوضع تاعهم؟ علاش بلادهم هما مخدومه، البلاد اللي وصلت لها؟ لا، انا ما خممش في ذوك الصوالح، انا ما نكومباريش في ذوك الصوالح. انا je m'en fous، انا بلادي مش مخدومه، انا قيمني، اعطيني les moyens تاوعي، je m'en fous. لا، انت فرنسا مخدومه، هنا فرنسا فيها poubelles. Mais اسمع، هي روح روح، كلامك كبير، روح. انت قلت فرنسا فيها ال poubelle، فيها الزباله، المزابله. ماشي قلت لك الزباله، روح ما قلت لك ما رحتش، روح. كمل كمل كمل، واش قلت على فرنسا؟ قلت لك ماهيش différence في على بلاد مخدومة ماهيش كيما حنايا. قلت لك انا je m'en fous بلاد، انا عندي les moyens تاوعي، اعطيني les حقوقي، كي تعطيني حقوقي انا ندير روحي، اعطيني حقوقي. انت بالنسبة لك في الجزائر اللي ما عطاكش حقوقك هما التحاته، تسمى الفاكا، انت بالنسبة لك راهم bien، ما تهضرش عليهم. ماشي question دروك، انا ما دروك هو ال number one، هو يتحاسب بينه وبين مولاه. ما نقدرش نحاسبو انا، كون نحلفو انت كون تحاسب نحلفو اللي لتحت. لا، كون نحلفو يدير، كون نحلفو يديرني في شبكه. تقدرش تهضر. Donc خرجت من الجزائر، راني فاهمك، même على تندوف راك تحكي من فوق الفوق. Donc انت تسمى même كي خرجت بصح ما حبش تبقى، ما حبش تحكي يعني في الفاقه. ماشي ما حبش نحكي، je m'en fous. انا خدمت خدمتي normal، خدمت عادي، خدمت الواجب تاعي عادي، خدمت بلادي عادي، كافحت، خدمت، كملت مهمتي خويا، ديت نصيب تاعي. ما طارليش النصيب تاعي، ما خرجش عليا. السكنة تاليه وما عنديش، شفت العقبة الحدود اخويا، قررت نروح نجري على قوتي. هذو خدمت معاهم 16 سنه، طيحت حي صحتي وبعت صحتي، كنت موجه وجهي للسلاح وما ديت والو. شا باغي نستنى نقرفط على كتافي ونروح نكاجي في جهة واحدة اخرى بالك خير. انا كون دريت كيما هكا 15 سنة فوق 16 سنة فوتها هنا، ça fait longtemps كون بالك نجحت. ها c'est différence. بصح انت في الداخل مع روحك على بالك شكون السبب، بصح ما تقدرش تقول، ما تقدرش تهضر، mais على بالك شكون يا السبب. نضمن واش صرا لك. نضمن لك بالله العلي العظيم ثلاث مرات، السارق في الجزائر بالك الا فكر شمو اللي يزيد يسرق بكاش صافي، ويبغوا يدعموا السارق ويبغوا اللي مشي مليح، واللي مليح يكرهوه. هذه يديها ال numéro 1 عندنا في البلاد. واكبر السراقين راه من فوق ماشي لتحت. Mais هما يبغوا هذا الشيء، هما يبغوا هذا الشيء. انت هما يبغوا اللي يركب عليهم، ما يبغوا الثقل، ما يبغوش الخفة. صار له كيما واحد السيد راح للجزائر ضيف، كلامك كبير ضحك، قال لك راح عند الجزيريه، هو ما يعرفش مسكين. كي يلحق الليل قاعد يستنى في العشاء، قال لك جاو لي قالوا له: اشوقي ترقد خفيف ولا ترقد ثقيل؟ قال لك طلعها هوتها كلام نور، رقد خفيف، انا كيف نرقد ثقيل؟ هذا هو فهم كاع حاجة واحدة اخرى. بدا يستنى في الماكله، ما جابولوش، خاطر قال لهم نرقد خفيف، يعني ما يثقلش روحه بالماكله. الصباح قال له: واش شوقي هم البارح نستنى فيكم؟ قال له: انت قلت لهم نرقد خفيف، على ديك ما جابولكش الماكله. C'est pour ça نقول الحاجه، الله يجيب الخير، بلادنا فيها كل شيء. الله. قادر نعيش الزعامه. ربي يحفظك خويا العزيز، وشكرا انك انسان جد محترم. والله يا يعطيك الصحة شوقي خويا نتبعك العزيز. بزاف. انا خاطيني les réseaux sociaux، انا ما نكذبش عليك، انا هنا في فرنسا نشوفها كان يعجبني، ما نكتشوف ما نكتب له: خويا انت رخيص، ندير نفعل في امك، يطيح لي ندي ذنوب، ما نطيح له ندي ذنوب، ما عجبنيش خويا الله يهديك ونفوت نطلع. هذا ما خسرت عليه. الله يحفظك، عليها قلت لك شكرا انك محترم، ما عندي ما نقول لك اكثر من هذا، واني ما حبيتش. انت نهار تحب نزيدوا نتعمقوا اكثر مرحبا. ان شاء الله. بك خويا شكرا العزيز خويا، في ان شاء الله بين المواضيع. الحكايات. الله يحفظك خويا، الله يحفظك. شكرا، ليلة الله يهنيك سعيدة خويا ولا العزيز. سعيد. شكرا. لا صح. شكرا شكرا. المرسيدس هذه اللي تدور في تندوف هذه ما عرفتها شكون، قال لك المرسيدس او صح يحبوهم على ال réservoir كبير، قال لك الممنوعات كامل. شكون هما اللي عندهم المرسيدس في تندوف؟ رمضان، شهر رمضان كامل وحنا نحكيو عليها. شهر رمضان كنت شفاو المرسيدس والحقرة يا خويا. بصح نسيت انا، ما تقدروش تفكروني شكون عنده المرسيدس في تندوف؟ شكون شوكر المرسيدس؟ واحد قال لك الالمان، بالك انا ما قلتش، انا تسقسي برك. واحد قال لي derrière toi بطوش يا خويا. سرع البطاطيس.